السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا الكوكيز. كوكيز تيجي مقرمش، تيجي لذيذ وساهل في الخدمة ديالو وما فيهش شي مقادير كتار. بالنسبة للوليدات الصغار الكاسكروت ولاو يديوه معاهم للمدرسة. هانتوما كما تتشوفوا غنخرجوا نص بيض ونص كحل. نطلقوا ان شاء الله المقادير وطريقه التحضير. هنايا عندي نص كاس ديال المزهر، نص كاس ديال سكر glacé، عندي واحد خميره وواحد vanille، عندنا معلقه كبيرة ديال حبيبات الشكلاط في الكحل وحبيبات الشكلاط في الابيض، معلقه. عندنا 3 المعالق كبار ديال الزبدة، معلقه كبيرة ديال الكاكاو، عندي شوية ديال الكركاع، عندنا رابعه ديال ال force اللي هو 250 غرام ال force. بسم الله. هنايا انا غادي نخدم الطراب الكهربائي، ما بغيتوش خدموا غير بيديكم ماشي مشكل. هنا غادي ندير السكر، قبيصه الملحة، الزبدة، غادي ندير ال vanille وغادي نخدمو مزيان هاد الزبدة والسكر. غنخدموها مزيان تتولي عندنا بحال شكل في البوماده. هانتوما كما تتشوفوا هنايا راه بديت تنضيف المزهر شوية بشوية مع التحريك. عاد غادي نزيد الدقيق. هنا كمية مضبوطة، غادي ندير 250 غرام كلها هي، وغادي نزيد عليها معلقه في الاخر، كتخصني فيها غير معلقه حيت جاتني شوية العجينة جارية. صافي غادي نخلط مزيان. تيدخل ليا الدقيق في الزبدة. صافي غادي نحيد الطراب، وهنايا ضفت ديك معلقه الدقيق اللي قلت لكم. صافي غنبدا نخدم غير بيديا وانا تنضيف ديك الخميره. صافي ندخلها مزيان في العجينة، نضيف هنايا كركاع وشوية ديال الشكلاط وشوية الشكلاط الابيض والشكلاط الكحل. غندير غير نص كمية، الكمية الاخرى غنخليها باش نزوق بها les cookies من الفوق. صافي هنايا راه قسمت العجينة على جوج، نص غنخليه بيض والنص غنخلط مع الكاكاو. هانتوما كما تتشوفوا هنا غنرش سنيده، شوية د السنيده غنرشها، وغادي نبدا نحربل في الكره ديالي تتخرج واحد الشريط يكون طويل هكا في العجينة. صافي ونخليوه جانبا في البلاطو وندخلوه للمجمد. غندخلوه ان شاء الله للمجمد واحد المدة ديال 10 ديال الدقائق هكا حتى تقبط معنا العجينة تولي شوية قاصحة. هنايا راني خرجتهم، ما خليتهمش انا بزاف، ما خليتهم شي 5 دقائق. صافي غادي نبدا نقطعهم على حسب الحجم نتوما اللي بغيتو. بغيتو الكوكيز كبار كبروا تقطع. صافي هنايا غنبقى على هذه الطريقة تنكمل الكمية اللي عندي. فصافي تنقطعهم وتنقرصهم بيديا، ما نخليهمش هذا على داك السمك، نقرصهم بيديا شوية باش يجيوني شوية رقاق ما يجيونيش غلاط. على هذه الطريقة هذه. صافي حتى نكمل كاع الكمية اللي عندي في الابيض وفي الكحل. هنايا باش يجيوكم les cookies مدورين مقادين تنجيبوا واحد الكاس ونبداو ندوروه باش جينا الحواف ديال les cookies دايرين مقادين مزيان. هنايا غادي نبدا نجيب دوك حبيبات الشكلاط، عجينه الكحله غادي نديرو فيها الشكلاط الابيض هكا، نديرو كل حبه نديرو فيها قياسنا حنا ديال الشكلاط، والعجينه البيضاء غادي نديرو فيها الشكلاط الكحل هكايا على حساب المنظر. صافي غادي نثبتوهم مزيان ونوركو عليهم بيدينا باش ما يخرجوش لينا من العجينة. صافي هنايا راه دخلتهم انا للفران اللي تيكون اصلا من قبل سخناه. صافي شفتوها نتوما راه تزاد الحجم ديالهم. صافي غنهبطهم لتحت باش يتحمروا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.